اريد اتعلم بجينك بلا صوت. شوفوا هذا الولد القاعد، هذا شوفونا هذا الولد، هذا والده يسولف منو يحكي اخرس. اريد اتعلم بجينك بلا صوت وضم عبره مصابك علي يسمعون، كون الحسره تشبه طعم الغروب بنصيحة يا زينب أختنك كون. حرام حرام على اللي يحبك يبكي مرتاح، ليش؟ لأن خواتك من بجيهن ذبا نجفون، تبكي مباوق الماخوذ عنوك عنوك دما ثمن دمعتها تصبح لون المتون. اريد انعوى وانه بصوت مبحوح يا حسين حتى ما حد يعرف انعوى انحب شلون،